الخطيب ضروري يأكد على مسألة الاستهلال، لأنه نسمع جماعة الخطيب من يصعد المنبر يعرفونه خطيب يوم خطيب. احنا هنا الغاية منها أنه يستفيد الخطيب إن شاء الله من المعلومات، من خبرة الآخرين، من طرح الآخرين، من اللجان مثلا ملاحظاتهم. لسنا في صدد اختبار الخطيب حتى مثلا نتابع عليه سقطات لا سمح الله أو الهفوات يعبرون عنها، وإنما الغاية هي الاستفادة. فنفوز فوزا عظيما، فنفوز سكنت الفعل وأنت مستمر بالقراءة. وهذه معروفة، هذه يا ليتنا عندنا أسلوب طلب ويجي بعد فعل مضارع متصلة بفاء السببية فينصب بأن مضمرة، وهذا ديباجة يعبرون عنها المقدمة الصلواتية، هي محفوظة واضحة عند المتلقي، عند الناس واضحة. فنفوز فوزا عظيما يبين أنه ليس في محلها الوقوف. وهتكو أيضا إضافة حرف الواو، هذا بالنسبة للعروض هي ما بيها حرف واو، فالمفروض البيت أضبطه بحسب الوزن من جهة، بحسب اللغة من جهة قبل القراءة. نص المحاضرة، نص المحاضرة أيضا الخطيب المفروض هذا يحاسب عليه، مو نص مستشهد به داخل المحاضرة. استشهدت أيضا بالعروض بيت واحد، احنا قلنا إذا المفروض فد مقطع مقطعين، والبيت هذا معروف هم من شواهد القطر: لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. فهنا محل الشاهد أنه الفعل المضارع ينصب بأن مضمرة بعد واو المعية إذا سبق طلب، تقدم عليه النهي: لا تنهى عن خلق، النهي هذا. وتأتي مثله يعني وأن تأتي مثله. بيد قرأت أنت لا تنهى، هاي طبعا لا ناهية جازمة، المفروض تجزم الفعل والألف نحذفها للجزم. تأتي بمثله، اختل البيت كله بعد لما تدخل عليه حرف. أيضا الخليفة العباسي لما خاطب هذا الرجل قال له: أنهاني الله، أنهاني لا همزة زايدة، نهاني الله عز وجل. ليس من المطلوب مني أن أقيم درس حوزوي على المنبر. يعني اليوم اللي سمعته أنت صار عندك استدلال على وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالآية، وعندي ملاحظة على الاستدلال، أصلا مو في محل هذا الاستدلال. ثم بيان الشروط الفقهية، اكو عندنا لغة ترغيبية، لغة بيان فضائل، بيان أهمية، هذا اللي يفيد الناس. أما اللغة الفقهية شنو الفرق بين الواجب العيني والواجب الكفائي، هذا مو محل المنبر. لا بأس أن يذكر بمناسبة، أما نص الحكي صار بحث فقهي كأنه هذا مو في أصلا مو في محله. الضروري لا يستدل عليه بآية هنا أو رواية هناك، فالدليل عليها مو بس هاي الآية، الدليل عشرات الآيات ومئات الروايات. إنه بتقول استدل السيد الخوئي بهذه الرواية، يعني شنو استدل السيد الخوئي بهذه الرواية؟ يعني مثلا فد قضية جايبها السيد الخوئي مثلا، أجيك هاي من ضرورات الدين اللي من الشيخ المفيد والطوسي وإلى كلهم قايلين بها. استدل السيد الخوئي، وين يقولونها؟ لما المطلب مختص بالسيد الخوئي رحمة الله عليه، أو أكو اختلاف بين الفقهاء، في طائفة من طوائف الفقهاء موجود السيد الخوئي يقول استدل السيد الخوئي. أكو في وسائل الشيعة بعد كتاب الجهاد كتاب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، روح اقرأ الروايات بيها، شوف ايش قد مواضيع تقدر تطلع من هذا تقدر تطلع من حول الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. عندنا 6-7 مواقف سيد الشهداء سلام الله عليه ركز على قضية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. زين هاي لو أجيبها وحدة وحدة أفضل من أن أروح أقول الشرط الأول، الشرط الثاني، الشرط الثالث. يعني مو يعني هذا ما صار بعد حديث منبري، صار حديث شنو؟ كأنه درسي. الموضوع اللي يريد يتكلم بواحد كون يصير عنده ثراء معرفي قبل لا يتحدث بذاك الموضوع. ثراء من حيث الآيات، ثراء من حيث الروايات، ثراء من حيث المطلب الفقهي، ونفس المطلب الفقهي هم هذا. ثراء من حيث الآثار المعنوية الاجتماعية كيت كيت كيت. بعدين لما يجي للمحاضرة ما يحتاج أن كل اللي بذهنه يحكي، لا، يختار الشيء المناسب لهذه البيئة فيتكلم بها. ما يتعلق بالقريض، ذكرنا أنه إذا أردنا أن نقرأ قريضا لا أقل 7 أبيات أو 6، هذا أقل شيء، لكن المستحسن من 7 فما فوق. أنتم اخترتم 5 أبيات فقط
بالقريض، وهذا دون المقبول. لابد من الربط بين القريض وبين أبيات النعي. زين، شنو الربط؟ من تقرأ قصيدة القريض وين انتهت؟ آخر أبيات تتكلم عن أي مصيبة، مثلا فرضا مأساة زينب في السبي، فلازم شو تجيب؟ أبيات تحكي مصيبة زينب بالسبي. فالأفضل تختار أبيات مناسبة للأبيات الأخيرة، ومرة لا تنظر إلى مجموع القصيدة شنو مضمونها، تتحدث عن أي مأساة فتختار الأبيات. المهم تناسب بين القصيدة وبين قصيدة القريض والأبيات التي تقرأ. دخول المصيبة كان سريعا، يحتاج شوية تأني وذكر بعض تفاصيل المصيبة، وادخل بالنعي يكون أفضل وأكثر تأثيرا. الأطوار صار تعدد لا بأس به، لكن ختمتم بهذه الأبيات: يا نازلين بكربلاء لعلكم أردتم أن تطبقوا طور التخميس فضاع عليكم. يا نازلين بكربلاء هل عندكم خبر بقتلانا وما